بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. النهاردة هنستكمل إن شاء الله حلقتنا عن الميكانيكال فنتيليشن، وحلقتنا النهاردة عن الفنتيليتور ألارم. عندي الفنتيليتور ألارم اللي احنا نشرحه النهاردة بإذن الله حوالي 6 فنتيليتور ألارم. عندي أول حاجة فنتيليتور إن أوبريتيف، والأبنية، وأكسجين. والأكسجين والهاي ريسبيراتوري ريت والهاي بريشر واللو بريشر. أول حاجة الفنتيليتور إن أوبريتيف، الألارم ده في حد ذاته كارثة، لأن الفنتيليتور كده مش شغال. الكوز هنا الفنتيليتور فيلير. الأكشن المفروض إن أنا بفصل العيان أو بفصل المريض من على الفنت، أبتدي أشتغل بالأنبو عادي، أنادي على التكنيشن يشوف الفنت وأنا شغال بالأنبو لغاية ما نشوف الفنت، أو لغاية ما ناخد قرار إن احنا نحط المريض على جهاز تنفس صناعي تاني. أما الألارم التاني وهو الأبنية. الأبنية الكوزز بتاعته وهي no spontaneous breath taken. يعني إيه؟ يعني المريض عندي ما بياخدش نفسه. الأكشن هنا إن أنا بشجع المريض إن هو ياخد نفسه كويس. ممكن أديله سنجل بريس ويز أمبو باج علشان يبتدي إن هو ياخد نفسه ويساعده ياخد النفس من نفسه، هو ما يستناش النفس من الفنتيليتور أو جهاز التنفس الصناعي. الأكسجين أو الألارم بتاع الأكسجين هنا الأكسجين supply is insufficient or not properly connected. يعني إيه؟ يعني أنا عندي الأكسجين اللي واصل للعيان، الأكسجين ده مش كفاية للعيان ده، أو إن أنا عندي السورس بتاع الأكسجين مش متوصل كويس. فالأكشن بتاعي إن أنا بتأكد من السورس بتاع الأكسجين، براقب الأكسجين سيتويشن. رابع حاجة أنا بتكلم عن الهاي ريسبيراتوري ريت. الهاي ريسبيراتوري ريت هنا سببه الانكزايتي، سببه البين، سببه ممكن يكون الفيفر، وسببه ممكن يبقى الهايبوكسيا. فأنا أولا بتأكد من السبب، أعرف سبب الهاي ريسبيراتوري ريت ده الأول إيه. بعد كده ببتدي أعمل أشور للبيشنت، أبتدي مثلا أقلل الانكزايتي، والله لو عنده بين أبتدي أديله أنالجيسك، لو في هايبوكسيا أبتدي أراقب الأكسجين سيتوريشن وأتأكد من الأكسجين سورس، وأبتدي أظبط الأكسجين على العيان. لو عنده فيفر أبتدي أديله أنتبايرتيك. بعد كده بتكلم في الهاي بريشر وهو الألارم الخامس. الهاي بريشر ده السبب الأول والأخير بتاعه وهو change in resistance to gas flow. طب ده أسبابه إيه؟ ده أسبابه زيادة السكريشن، طبعا بعمل سكشن. ممكن يبقى سببه كينكت فنتيليتور سيركويت اور ETT، فبعمل انكينكت تيوب. البيشنت بتنجل ETT، فبليس اورال ايرواي ان بيشنت ماوس. في ووتر في الفنتيليتور تيوبنج، فبعمل امبتي للووتر او بعمل امبتي للووتر فروم تيوبنج. في برونكوسبازم، فبعمل برونكو دايليتور او بدي برونكو دايليتور. ETT ممكن تكون في الرايت برونكس، فببتدي اعمل لها نوتيفاي واحطها في البوزيشن الصحيح بتاعها. اما بالنسبه لللو بريشر، سبب اللو بريشر الرئيسي ان الاكسبايرد تايدال فوليوم اقل من الانسبايرد تايدال فوليوم. هنا بيبقى ليه اسباب بقى، يعني ممكن يبقى فيه ديسكونكت للتيوب، فبعمل سكيور للأول كونكشن. ممكن يبقى فيه ليك في السيستم في القف مثلا، يبقى فيه ليك في القف، فبعمل ديفليت وري انفليت للقف،
في هول في الفنتليتور تيوب فبعمل تشينج للتيوب، في ليك في الهيميديفاير فبعمل تايتن للهيميديفاير. دي كانت الالارمات او الفنتليتور الارم اللي ممكن تظهر لي على شاشة الفنتليتور. كنت عاوز اشرح حاجة تانية النهاردة بإذن الله، وهي الويننج كرايتيريا. الويننج كرايتيريا انا ببص على 3 حاجات: كلينيكال كرايتيريا، فنتليتور كرايتيريا، واكسجين كرايتيريا. فالكلينيكال كرايتيريا اول حاجة resolution of acute phase disease، adequate cough، absence of excessive secretion، والعيان يكون stable كارديوفاسكولار وهيمودايناميك. فانا عندي الهارت ريت يبقى مثلا اقل من 140، سيستوليك بلاد بريشر من 90 ل 180، تمبريتشر عندي طبيعيه، الفيتال ساينس عندي طبيعيه، الاي بي جي عندي كويسه، فابتدي ان انا اعمل وين. كفنتليتور كرايتيريا المفروض ان انا كفنتليتور كرايتيريا اعمل ايه؟ كفنتليتور كرايتيريا المفروض ان انا ببص على الاسبونتينيوس بريسنج. العيان ده بيعمل اسبونتينيوس بريسنج مثلا من 20 ل 30 دقيقة، السي-او-2 عندي اقل من 50، الفيتال كاباسيتي عندي اعلى من 10 مللي لكل كيلو، الاسبونتينيوس تايدل فوليوم اعلى من 5 مللي لكل كيلو، البي اتش اعلى من او بيساوي 37/100، عندي المينيت فنتيليشن يبقى اقل من 10 لتر والساتسفاكتوري اي بي جي. عندي الاكسجين كرايتيريا ببص بقى على البي او 2. والله لقيت البي او 2 اكتر من 60 وزود بيب ات اف اي او 2 اب تو 40%. لقيت مثلا البي او 2 اعلى من 100 with بيب مثلا اقل من 8 at FiO2 up to 40%. لقيت الساتوريشن 90% والFiO2 40%. فلقيت الساتوريشن والاكسجين عندي كويس جدا بالنسبة للعيان ده، فالعيان ده يستحق او هعرف اعمل له ويننج من الفنتليتور. المفروض وانا بعمل الويننج او الويننج بروسيس بتاعتي ان انا اشوف والله لو انا عاوز تي تيوب، لو انا عندي عاوز تي بيس، عاوز سباب للعيان ده، اعرف العيان ده عارف ياخد نفسه كويس ولا لا، العيان ده كونشس ان هو هياخد النفس كويس ولا لا، المصل بتاعته ويكنس ولا ممكن المصل بتاعته تبقى سترونج شوية ان هو يعرف يقوم ومفيش ويكنس في المصل بتاعته. لو عملت ال3 حاجات دي او لو عملت الحاجات دي ولقيت المريض بتاعك ويل توليريت، في الحالة دي المفروض ان انا بعمل اكستيوبيت. لو لقيت طبعا الاي بي جي كويسه والفيتال ساينس كويسه ومفيش ابنورماليتي، فممكن تعمل اكستيوبيت عادي مفيش مشكله. طب لو حصل ان البيشنت بتاعك المريض بتاعك مستحملش الفنتليتور، طبعا بتوجه ان انا احطه على الفنتليتور تاني. الحلقة الجاية بإذن الله هعرف الساينس بتاعت الانتوليريت ويننج أو ويننج انتوليريت، وأعرف كمان هنتصرف ازاي لو المريض بتاعي ما استحملش الفنتليتور أو ما استحملش إن أنا أشيله من على جهاز التنفس الصناعي، ما استحملش وضعه أو ما استحملش إن أنا أشيله من على جهاز التنفس الصناعي. أتمنى تكون الحلقة دي عجبتكم. لو عجبك الفيديو دوس لايك وسبسكرايب، وأتمنى طبعا إن انتوا تكونوا استفدتوا من الحلقة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.